الكاشي تقريبا عمره 45 سنة. شو تلاحظون؟ لاحظوا الكاشي كيف ما بي أي حفرات أو نتوءات أو فطور، كاشي قوي جدا. للأسف الشديد أغلب الكاشي الموجود بالسوق حاليا هو فاشل هندسيا. للأسف يتلاعبون بالمواد اللي تدخل بعمل الكاشي وغشون بيها. بينما هذا الكاشي رغم عمره 45 سنة لاحظتوا كيف قوي، والعامل يعاني جدا عند قلعه. هاي الكاشية عمرها 45 سنة ولا زالت ناجحة. بلوكة هاي مو كاشية. بينما الكاشي الموجود حاليا بالسوق سر نجاح الكاشي اللي كان يصنع قبل، وكان اللي يشتغلون المعامل الموجودة كلها مرخصة من الدولة وتراقب تراقب بشكل دقيق من الحكومة. يعني ما يقدر أي واحد بالشارع مثل اليوم يقدر يصنع كاشي ويقدر يصنع بلوك. كانت عليهم غرامات وعليهم لجنات تجي وكشف وفحوصات مختبرية على كاشية تؤخذ. للأسف الآن يقدر أي واحد بالشارع يقدر يصنع كاشية ويصنع طابوق ويصنع أي شيء ويبيعها.